سي بيان. دابا نحاولو نشوفو الحالة رقم 3، ليكواسيون ديفيرونسييل تخوازيام كا. حالة رقم 3. إذا تعرفنا في الفيديو 1 و 2 على الحالة 1 والحالة رقم 3. إذا تعرفنا في الفيديو الأول والثاني على الحالة رقم 2 و 1، وشلنا كل حالة كيفاش كنخدم لها وكيفاش كندير الامثله ديالها. اذا نشوف مانتونو لو تروازيام كا ديال ليكواسيون ديفيرونسييل. الوغ في هذه الحاله هذه شنو كيكون؟ كتكون عندنا ليكواسيون اكريغ سو فورم دو y سكوند. باش كنعرفها كيكون عندنا y سكوند سينيفيي كوا، يعني هاد ليكواسيون ديفيرونسييل دو دوزيام دوغري، يعني معادلة تفاضلية من الدرجة الثانية. إذا y سكوند زائد ay بريم بلس by إيكالا زيرو. سي بيان. دونك في هاد الحالة شنو كندير اون بوز كوا، اون بوز أو نضع ماذا؟ نضع y سكوند إيكالا r كاري، يعني y prime est égal à r. alors y égal à 1. سي بيان. دونك من بعد ما كندير اون بوز كنرجع لهنا وكنحاول نعوض كل وحده بالقيمه ديالها. دونك y سكوند شنو هي r كاري بليس a r بليس 1 إيكالا 0. سي بيان. دونك هنا ولات عندنا ايكواسيون دو دوزيام دوغري اللي هي على هاد الشكل هذا. اذا شنو كنحاول؟ كندير دلتا اللي هي بي كاري موان 4 ا سي. سي بيان. دونك هنا دلتا عندنا الا خرجت لنا 3 ديال الحالات على حساب كل حالة وشنو ندير فيها. إذا إلا خرجت عندنا دلتا أكبر من زيرو كتكون عندنا المعادلة تقبل حلين اللي هما إغ أن، وهادو راه معروفين، اللي هو موان بي بليس غاسين دلتا على دو أ، و إغريك دو اللي هي موان بي موان غاسين دلتا سور دو أ. هنا سي بيان. إذا هنا من بعد ما كتكون دلتا كبر من زيرو المعادلة تقبل حلين. إذا حل المعادلة التفاضلية في هذه الحالة هذه اللي هو كالتالي، اللي تكون كيتكتب على شكل اف دو اكس او بيان ايكغيك إيكالا ألفا اكس بون. هاد الحل اللي خرج هنا كنكتبو إغ أن إكس بليس بيتا إكس بو إغ دو إكس. إذن هادي هي الحالة اللي كيخرج لنا فيها دلتا أكبر من زيرو. ها كيفاش كيكون حل المعادلة. قلنا في حالة أخرى دلتا إيكال زيرو، دونك معروفة ليكواسيون كتقبل حل واحد اللي هو موان بي سور دو أ. إذا حلول المعادلة التفاضلية هي f de x est égal à quoi? Alpha x plus بيتا هادشي كامل مضروب في الاكسبو د اغ زيرو اكس، يعني هاد العدد اللي خارج هنا فوا اكس. مزيان. اذا بقات لنا حالة دلتا انفيريور زيرو. اذا نشوفو الحالة الثالثة ديال دلتا انفيريور زيرو شنو كتكون. اذا نمشيو للحالة الثالثة سي دلتا انفيريور زيرو. اذا المعادلة اش كتكون؟ كتقبل حلين عقديين. إذا المعادلة تقبل
حلين عقديين اللي هما R1 و R2. دونك R1 اللي كتساوي لنا موان بي موان اي غاسين موان دلتا سور 2A، و R2 aussi اللي هي موان بي بلس اي غاسين موان دلتا سور 2A. مزيان. دونك في هذه الحالة هذه إذا حلول المعادلة التفاضلية هي سي بيان. هنا غير التبسيط فقط يمكن لي نكتب هاد R1 و R2 بطريقة أخرى. دونك شنو كتولي هنا؟ داك العدد اللي كيكون غيال، العدد اللي كيكون عندنا غيال كنسميوه بي بليس اي كاين. دونك هنا كذلك شنو غتجينا؟ غتجينا هي بي موان اي كي. اذا هذا هو الاختلاف اللي كيكون بيناتهم. سي بيان. اذا حلول المعادله التفاضليه هي f de x égale expo p de x. ما معنى p de x؟ هذا العدد اللي كيكون خرج لي هنا، نفتح القوس ديالي كوس كي دو اكس، يعني كي هذا وحده اكس كنزيد وحده اكس بليس بيتا سينيس كي دو اكس، نفس القوس ديالي. سي بيان. دونك هذه هي الحالة الثالثة اللي كيكون دلتا عندنا أصغر من زيرو. إذا في الحالة رقم 3 كتكون عندنا إيكواسيون ديفيرونسييل. هاد ليكواسيون ديفيرونسييل دو دوزيام دوغري كنحاول نضع باش كنرجعها على هاد الشكل هذا. ملي كندير نضع كنرجعها على هاد الشكل كنحسب دلتا بكل بساطة. إلا خرج دلتا كبر من زيرو كي كندير الحل ديالو، إلا خرج صغر من زيرو كي كندير الحل ديالو، وإلا خرج يساوي زيرو كي كندير الحل ديالو. إذا غنحاول نخدمو واحد المثال اللي غنوضحو به هاد الحالات هادو، ولكن غنحاول مثال واحد اللي يفهمو راه يقدر يفهم جميع الحالات الأخرى. بمعنى غنطلق دابا وندير مثال ديالي. الو شوف مثال. هنا مثال ديالنا عندنا واحد ليكواسيون ديفيرونسييل اللي هي اللي كتساوي باغ اكزومبل y سكوند بليس موان 3y prime بليس 2y إيكالا 0. سؤال حدد. سؤال واحد حدد حل أو حلول هذه المعادلة أو الدوال التي تحقق هذه المعادلة. هذا السؤال رقم 2. المعادلة رقم 1 التفاضلية. سؤال 2 حدد حل هذه المعادلة الذي يحقق الشرط أو الشروط. ما نقول شرط حيت نقول شروط هنا ما يكونش واحد، يكونوا جوج شروط. الشروط اللي هي اف بريم دو شروط. مثلا ناخد اف بريم دو 0 est égal à 1 و f prime و f de 0 égal 0. المهم الشروط اللي تعطاولك كتخدم بهم. إذا نحاول نجاوب على هذا المثال هذا، وراه
إذا فهمنا المثال راه يفهم جميع الحالات اللي هما بحال هاد الشكل هذا، يعني بنفس الطريقة كيتخدموا جميع الحالات. سي بيان. إذا بالنسبة للسؤال الواحد، شنو عندنا في السؤال الواحد؟ عندنا المعادلة ديالنا. إذا لدينا المعادلة ديالنا اللي هي هاد الشكل هذا، تحقق عندنا إكغيك سكوند موان 3y prime plus 2y égale 0. نضع y seconde égale r carré. دونك هنا اوتوماتيكمون شنو غتولي لنا؟ تولي لنا y بريم كتساوي r و y كتساوي واحد. y بريم كتساوي r و y كتساوي لنا العدد اللي هو واحد. إذا تصبح المعادلة هذه كالتالي، اللي هي غتولي على شكل y r carré égale moins 3r plus 2 est égal à 0. إلا جينا خدينا دلتا هنا كتجينا اللي هي moins 3 à la puissance de 2 moins 4 fois 1 fois 2. Ça veut dire que delta est égal à 1. يعني delta c'est bien delta supérieur à 0. Tant que delta supérieur à 0, l'équation admet deux solutions سميهم R1 اللي هي moins B اللي هي 3 plus 1 racine delta اللي هي 1 sur 2 عطينا 2 و R2 اللي هي 2 sur 2 اللي هي 1. دونك هادشي راه معروف. الوغ حلول المعادلة التفاضلية هي f de x égale alpha exponent 2x كما سبقنا وشرحنا عطينا الخاصية بليس بيتا exponent واحد x اللي هي x. وهكذا غنكون درت الحلول بصفة عامة، يعني حلول المعادلة غنكون جاوبت على السؤال رقم واحد. إذا كيفاش كنجاوب على السؤال رقم جوج؟ حنا نشوفو بعد ما نمسح نكمل السؤال رقم جوج. إذا من بعد ما جاوبنا على السؤال رقم واحد وشنو وصلنا الحلول ديال المعادلة ديالنا اللي هي ألفا تكتب على شكل ألفا إكسبو 2x بليس بيتا إكسبو إكس. إذا دابا نجاوب على السؤال رقم جوج. شنو طلبوا منا؟ حدد حل هذه المعادلة التفاضلية بطبيعة الحال الذي يحقق الشروط اللي هما اف دو زيرو كتساوي زيرو و اف بريم دو زيرو كتساوي لنا شحال؟ واحد. سي بيان. إذا ملي كنسمع هاد السؤال ديال حدد المعادلة خاصني نلقى ألفا، يعني الحل الخاص. نلقى ألفا شحال كتساوي و بيتا شحال كتساوي. هو الهدف ديالي من هادشي كامل هو تحديد ألفا و بيتا شحال كيساويو. بون إذا حنا أول حاجة تلاحظوا الشروط، عندنا اف دو زيرو كتساوي زيرو وعندنا اف بريم دو زيرو كتساوي واحد، ولكن حنا دابا يلاه كنتوفروا على اف دو اكس. إذا أول حاجة شنو نحدد اف بريم دو اكس شحال كتساوي. إذا نجي نحسب الاشتقاق ديال هادي. إلا درت اف بريم دو اكس هنا شنو كتساوي؟ الاشتقاق ديكسبو سبقنا تعرفنا عليه، دونك غتجينا هي جوج ألفا إكسبو دوز إكس بليس هنا الإكسبو د إكس سي الإكسبو د إكس، دونك غتبقى لنا بيتا إكسبو د إكس. هادي يعني بعد ما حسب دابا اشتقاق إف بريم دو إكس. مزيان. إذا دونك كنرجع لهنا وشنو غناخدو؟ عندنا إف دو إكس إيكالا كوا؟ إيكالا ألفا إكسبو
هاد الخطوات لديكم كتبقى بنفس الطريقة ديما كنديرها، يعني كيبقاو يتبدلوا لي غير الأرقام. هاد الأرقام هادو اللي غيتبدلوا. دونك إكسبون فيما تكون معادلة بهذا الشكل هذا كندير نفس الخطوات. إكسبون إكس، وهنا ناخد إف بخيم دو إكس إيكال كوا؟ دو، ها هي كنعوضها بشحال خرج اللي هي دو ألفا إكسبون إي دوز إكس بليس بيتا إكسبون إكس. مزيان. دونك من بعد ما كتبت هادي نجي هنا ونعاود نفس الطريقة اللي سبقنا خدمناها في جميع الفيديوهات. دونك نعوض زيرو، نعوض زيرو، شنو ما عطيني شنو ما كنعوض. اذا باش نعوض هنا نعوض اف اكس بزيرو، فوالا زيرو، ونعوض حتى هنا اف بخي بزيرو اللي عطيني في المعطيات في الشروط ديالها اف دو زيرو ايكال ايكال. شنو تولي لنا هنا؟ اف تولي لنا هي الفا اكسبون دو فوا زيرو سي زيرو بليس بيتا في الاكسبون زيرو. مزيان. وهنا شنو تولي؟ دو الفا في الاكسبون زيرو بليس بيتا في الاكسبون زيرو. سي بيان. اذا نحاول نكمل المثال ديالي هنا، غادي خطوة بخطوة وببطء شديد باش تفهم هادي. راه اللي فهمها كتبقى نفس الطريقة كتعاود. دونك يعني مثال واحد كافي، يعني نفس الشيء كنبقى كنعاودو. مزيان. اذا نرجع بكل بساطة نحاول يستحسن الكتابة ديال الأولى. دونك شحال هي اف دو زيرو؟ اف دو زيرو ديجا عاطينها لنا في المعطيات شحال كتساوي لنا زيرو. اذا ناخد هنا زيرو إيكال، و اف بخيم ناقص واحد شحال هي؟ هي واحد إيكال. ونكمل عادي جدا. دونك ألفا في الإكسبوت زيرو، إكسبوت زيرو هي واحد، دونك غتبقى لنا هنا ألفا هي بليس بيتا، وهنا دو ألفا بليس بيتا. إذا هي ولات لي نظمة. دونك شنو خصني نلقى ألفا و بيتا شحال كيساويو. إلا خرج عنا ألفا لهنا، دونك هنا بكل بساطة نحاول نكتبها بالشكل ديالي. دونك ألفا إيكال شنو؟ موان بيتا، أو بيان بيتا إيكال موان ألفا. مزيان. وحنا عندنا هنا نحاول نكتبهم، نقلب هنا الترتيب باش تجيني شوية سهلة. بليس بيتا إيت إيكال أن. إذا هنا ألفا إيكال موان بيتا، دونك دو ألفا ندير هي موان دو بيتا، يعني غنعوض باش توضح هنا. عندنا ألفا إيكال موان بيتا، مفيه حتى مشكل كتبقى ديما. مزيان. هنا دو، ونعوض هاد ألفا اللي هي هادي نعوضها بشحال كتساوي. شنو هي؟ هي موان بيتا بليس بيتا إيكال أن. إذا هنا اش كتساوي لي هادي؟ ألفا إيكال موان بيتا إي موان هي موان دو بيتا بليس بيتا اللي هي موان بيتا إيكال أن. بون. دونك قلنا ألفا إيكال موان بيتا، موان بيتا إيكال أن. هادي اش كتكافئ؟ نحاول نحسب ونديرها واحد ليسباس مبقاش قدنا هنا. دونك بيتا إيكال موان زان، هاد الناقص ديتو هنا، و ألفا إيكال شحال؟ موان و موان، دونك هي أن. بحال اللي كندير نظمة عادية. سي بيان. دونك دابا شنو حددنا؟ حددنا ألفا شحال كتساوي و بيتا شحال كتساوي. أنا نحاول نمسح ونرجع ونكتبهم هنا بكل بساطة هنايا.
إذن بعد ما حددنا ألفا وبيتا، إذن حل المعادلة التفاضلية الذي يحقق شروط اللي هي f2 0 égale 0 و f'2 0 égale 1 هو f' de x égale، نرجع لهنا، شحال صلنا ألفا كتساوي هي واحد، دونك هي واحد، دونك هي واحد إكسبون دوز إكس و بيتا موان زان إكسبون دو إكس، دونك إف دو إكس إيكالا إكسبون دوز إكس موان إكسبون إكس، وهذا هو الحل. إلا بغيتو تزيدو تبسطوه بوتيتر نعمل هنا باش بالإكسبون سي بيان. دونك وهذه هي المثال ديال الحالة رقم 3 للمعادلات التفاضلية من الدرجة الثانية. حاولوا نزيدو مثال آخر. مثلا عندنا واحد ليكواسيون اللي هي باغ اكزومبل نسميها اف مثلا، اللي هي إكغيك سكوند بليس دو إكغيك بريم بليس إكغيك إيكالا زيرو. سؤال واحد، حدد حلول، أولا نبدلو نحدد حلول المعادلة التفاضلية. ملي كنقول حدد حلول المعادلة التفاضلية كنقول حدد الدوال التي تعتبر حل للمعادلة التفاضلية. سؤال جوج اللي من خلالو غنقولو حل أو بيان حدد الدالة f التي تعتبر حل للمعادلة التفاضلية والتي تحقق الشروط اللي هي نعطيو شي شروط، مثلا f'2 0 مثلا f'2 0 égale à 2 و f'2 و f2 مثلا 2 égale à 1 مثلا. الشروط اللي كيتعطاو عاديين سي بيان. بون إذا إلا جينا لهنا، واخا حتى هادي نديروها زيرو باش جينا باين أحسن سي بيان. دونك هنا إلا جينا هنا غنحاول أول حاجة ندير كيما قلنا سبقنا بالنسبة للسؤال واحد، حدد حلول أو بيان الحل الآن المعادلة التفاضلية. بطبيعة الحال شنو كندير؟ أونبوز نضع إكغيك سكوند إيكالا إغ كاري. دونك شحال تولي لنا هاد المعادلة؟ سبقنا دابا تعرفنا عليها. دونك تولي لنا إغ كاري بليس دو إكغيغ دو إغ بليس أن إيكالا زيرو. دونك ناخد ندير دلتا، دونك ولات عندنا إيكواسيون دو دوزيام دوغري. ندير دلتا شنو هي؟ 2 à la puissance 2 moins 4 fois 1. Alors delta égale à 0. شنا في هاد لوكا هادي ملي كيكون دلتا égale à 0 دونك ليكواسيون ادمي ان سوسيبليسيون اللي هو ار 0 اللي هو موان بي اللي هي موان 2.
Donc delta égale à 0, R0 égale à moins B sur 2A اللي هي 2. Alors كيساوينا moins 1. Bon, إذن R0 égale à quoi؟ قلنا moins 1. C'est bien. Alors l'équation في هاد الحالة هادي l'équation différentielle حلول égale à moins 1 حلول معادلة تفاضلية هي كالتالي f2 x égale à quoi؟ وسبقنا وعطينا الخاصية ديالها بصفة عامة كتساوي لنا هي ألفا x بليس بيتا إكسبون ديال هاد العدد اللي خرج لنا هنا اللي هو موان زان إكس اللي هي غتولي موان إكس. سي بيان. دونك وهكذا نكون درت الحل العام ديال المعادلة التفاضلية ديالي. إذا كيبقى لنا دابا نحاولو شنو السؤال رقم 2. حدد الدالة f التي تعتبر حل للمعادلة التفاضلية وتحقق الشروط التالية. سي بيان. دونك بالنسبة للسؤال رقم 2 منين غنبداو؟ كنبداو دائما من شنو عندنا لدينا الحل اللي كنصيبو هنا به كنخدمو بهذا الحل هذا. دونك لدينا ماذا؟ لدينا f de x est égal à quoi? Égal à alpha x plus bêta x expo ديال موان x. دونك خصني نحسب f بريم شحال كيساوي دي x. إلا حسبنا f بريم دو x كما كنلاحظ هادي سو فورم ديال دو فونكسيون يعني i فوا v. إذا إلا حسبنا الاشتقاق ديالها شنو غتجينا؟ غتجينا هي ألفا إكس بليس بيتا بريم فوا الإكسبو دي موان إكس بليس ألفا إكس بليس بيتا فوا الإكسبو ديال موان إكس بريم. دونك هنا نحاول نمسح ونعاود هادي باش تجي واضحة أكثر. يعني كنحسب الاشتقاق بصفة عامة. سي بيان. دونك خصني نحسب اف بريم دو اكس شحال كتساوي. إذا عندنا سو فورم ديال اي فوا في ديال دالة في دالة. إذا إلا جينا الإكس بريم الإف بريم دو إكس شحال غتساوي لنا؟ كتساوي لنا بكل بساطة حنا نحاولو نخدمو تساوي هي ألفا إكس بليس بيتا بريم فوا الإكسبو د إكس ناقص إكس باردون ناقص إكس بليس ألفا إكس بليس بيتا فوا الإكسبو ديال موان إكس بريم يعني الشقاق مزيان. بون إيت إيغال à كوا؟ بيتا بريم اللي هي زيرو ألفا إكس اللي هي ألفا الإكسبون ديال موان إكس بليس هنا ليكسبون ديال موان إكس ديريفي ديالها غتولي لنا هي موان ألفا إكس بليس بيتا فوا الإكسبو دو موان إكس. سي بيان. إذا هنا دابا حددنا شحال كتساوي لنا إف بريم. بون إف بريم دو إكس مي نزيد نبسط شوية هاد إف بريم دو إكس. ألوغ إف بريم دو إكس كتساوي
كي نعاود نرجع لكم. دونك حنا باش نديرو حل عندنا لي كونديسيون شنو هما؟ عندنا الشروط، عندنا اف دو زيرو، عندنا اف بريم دو زيرو، وعندنا اف دو زيرو. مزيان، عندنا اف بريم دو زيرو وعندنا اف دو زيرو. حنا الا رجعنا للسؤال عندنا اف دو اكس، اذا خصني نلقى اف بريم دو اكس كنحسب الاشتقاق ديال هادي ونشوف شحال يساوي لي. اذا هنا غنحاول نبسط واحد شويه. شنو تجيني هادي؟ هي الفا اكس بو موا اكس موان الفا اكس بليس بيتا باردو موان، ولكن هنا موان واخا ماشي مشكل، موان بيتا اكس بود موان اكس. سي بيان. دونك هنا دابا لقيت شحال كتساوي اف بريم. نقدر نزيد نبسطها اكثر، وهي الفا بريم اف بريم دو اكس كتساوي هي الفا الاكس بو دو موان اكس موان اكس موان بيتا اكس بو دو موان اكس. صافي، حاولت عملت الريغروبي هذا. بون دونك من بعد ما لقيت شحال كتساوي اف بريم، دابا ما كيبقى لي الا نجي نمسح السؤال واحد هنا باش نحاول نكمل الجواب ديال السؤال رقم زوج. اذا هادشي كامل اللي كنت كندير هنا غير باش نحدد شحال هي اف بريم دو اكس، حيت خصني باش نخدم بها التمرين ديالي. اذا ارجع بكل بساطه شنو عندي؟ ناخذ اف، عندنا اف دو زيرو باردو اف دو زيرو. اذا هنا لا خديت هنا on peut le remplacer 0 avec x، مي نحاول نديرها تتبان مثال واحد حسن بزاف. بون اذا عندنا اف دو اكس كتساوي لنا الفا اكس بليس بيتا الاكس بود موان اكس. مزيان. وعندنا اف بريم دو زيرو اف بريم دو اكس كتساوي الفا اللي سبقنا حسبناها اللي هي الفا عامل اكس بو موان اكس موان اكس موان بيتا الاكس بو ديال موان اكس. سي بيان. اذا الا جينا هنا غنعوضو باش غنعوضو بزيرو. اذا زيرو اف بريم دو زيرو اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دو. حتى دابا ولا اف بريم دو زيرو كتساوي دو. اذا هنا ندير دو ايت ايكال ا كوا، يعني خدمنا بزاف د الامثله نبقاو نديرو شويه مباشره. هنا باش عوضت اكس عوضتها بزيرو، دونك شافي ما كانتش اكس غنعوضها بزيرو. دونك غتبقى لنا هي بيتا الفا فوا زيرو سي زيرو. دونك غتبقى لنا بيتا فوا الاكس بو ديال زيرو موان اكس فوا زيرو. نجي هنا غنعوض كذلك بزيرو، غتجيني الفا الاكس بو ديال زيرو موان زيرو موان بيتا في الاكس بو زيرو. سي بيان. دونك كنحاول شويه نسرع العمليه. دونك واحد ايت ايكالا بيتا، هنا بيتا حيت الاكس بو زيرو سي زيرو. الوغ هنا زوج ايكالا الفا اكس بو زيرو سي ان، ان موان زيرو سي ان، ان فوا الفا سي الفا موان بيتا اللي هي هادي. الوغ بيتا قلنا بيتا ايكالا ان، دونك الفا est égal à 2 plus bêta. هادي ارجعها هنا. دونك بيتا est égal à 1 الفا égal à 3. ايضا الحل شنو هو؟ اف دو اكس égal à كوا، وكنرجع لهاد الحل هذا ديالي وكنعوض الفا بقيمتها وبيتا بقيمتها والصلاة على النبي. دونك هي تجينا 3 اكس بليس 1 في الاكس بو ديال موان اكس. وهكذا نكون حددت الحل او حددت الدالة اف التي تعتبر حل للمعادلة وتحقق الشروط التالية. الوغ بنفس الطريقة كنبقاو يعني جميع الامثلة كيتخدموا بنفس الطريقة، يعني كنطبق
كما قلنا الخاصيات بشكل عادي جدا.